أزولا سوفي سوالني نزر مازال نزر حرش والسين نوغال دار غرونا نكمل مسلايد الماس مزيان مريان قلنا لي مدبر مزورون المالون سناب فيست مسلايد فاطاس نتمثال بوحريش منزو اد نوغال غار الباك تاكوار ضاي ديلان ذيك سوكا ساكيا اد نوغال داغن غار كيرا نتمثال نظام لدغا غار شيط نشوالات ايديتيلين ذيك غرفازن انزاري نازل فلاكي تيكلت في السنات ماس مزال الزول تيكلتاكي بغات نبدو حريشاكي والسين في الباك يا عندنا سكوساكي ميغون فهم راه ما كاينين الماذن ناقديس الماذن مسفاهمن كان تامي وين يوكن اديلي غا ثاكوردا عينان يمك تضرا تمثالتاكي تمثلت تضرا ذي لا ماتيير فيلوزوفي ماشي مي تضرا ذي لا ماتيير فيلوزوفي خاطر نزمرا دينا يسلم ذننا يستغس نتنومي ونغلا نصرف كان يروح بن بوزين سيما طلبا سيما يتسكسن نتيت صغال دفير بدانتيد اننا كاغد تفكم اي المقارنه العتبه ستارم سيتادير غاد تفكم لو سوي ديكور ريفيزي زيتا غاد حدم ماشي غاد يقين ديال الباك اين نظريه راه جامي تهضر تاكي ساعي زون توجي فريمون لا فالور دو باك افكايا سنت وثان نغني تاقق تكسم لابروش بار كومبيتونس نزمر غادي لابروش بار كومبيتونس نتسات إيقلان تالست غير لونسيان ريفورم إلا نوفيل ريفورم نتسات فرقا السنات مي تتكسر وصاد شو تجي إكساسنت دونك ils sont plus contents là suis avec cette méthode l'approche par compétence سكواس على سكواس مي ديبود لو موا دو جونفي دفعنا كاين اغد فكم اني ذا نحبس ولين النقاره سيجي غتلوحو ما ديو غاي الباك كوم ان سيرتيفيكات سكولاريتي اديو غاي الباك ورساله القيمه سونكور ديجا يروح يستكمل دونك الراشدني وغنت النومي بضلنا لو باك وفان لو سوجي دو فيلوزوفي يفقسن شويه واش تاكيني تراجون ديك راه التمثال بهذا كريم ميرني كار شوال كرن دفغن لان وكاد يوثن وكاد هني سورفاين فغن اربرا اشي ميداني ثلا دا تمثلت النظام ثوسات صور لي كور بارتيكولي تاكي تاقاتنيني لي كور بارتيكولي وكاد كي تسكن لا فيلوزوفي اشو سنخدم في شاك اني سنفكين تروا ديسيرتاسيون حفظت ثلاثه ياكي يوث ديك سته داليو باك وفانت ساكن ثواي لا فيلوزوفي عجب هذا الحفاظه الور كو سي تي كي قارن لا فيلوزوفي مي بولنا ردينا ولا انا كنحفظن ولا شيء ثغير في العقل ايزون بانيكي خاطر تراجعون او ليو de les conduire à construire leur propre raisonnement, de répondre comment on répond au sujet de la philosophie. نهني غينا كنحفظن ولا انت ولا شي لي كيستيوني ايزون بانيكي افيكتيفون يفريت العقل ميتني فاغ العقل افدان مردين غتتفغن اما دبرنا لنا وبغينا راه يوض شوالا برا نجنتن وغالنا كمين الور كو القانون un élève qui a triché doit s'arrêter immédiatement et quitter le centre. Donc الغلطه تخدم لادمينستراسيون تجات نوغالا كملا ما تجات يوغالي يكمل وسام راه الحق تعاقبه الى ولدي ولكن الصدراع يتكسن كسنت الصدراع ولا سي دي كوبياج كوليكتيف يشيخ مساكيتي لندينا تسورفايين لي زيتي ديباسي دي مناس سورتو ثلاوين يشاخذ من دون لا سيتوياسيون امثلنا فغن يود تسوالنا tu as triché يتقى تفغد خايفان خاطر انت يتقى ولا رزلات 2014 ما نغرق لنا غاف ثاقي 2014 كاينين تجمث كوبينا وإذا نكون نكوبي ثاني طبقا في اللسن طبقت في النغد نشتغي جان نسوغ سن غلاف ايوفان هذه حبس ونشتغي ايوفان l'ordre du غاي dans l'école algérienne ايوفان la discipline du غاي dans l'école algérienne c'est avec l'ordre et la discipline que l'on peut assurer des résultats et non pas avec l'anarchie mais là encore moi je dirais une chose c'est l'injonction de la politique dans le monde scolaire qui a fait ceci lorsqu'on recherche la paix sociale à tout prix باش تقيم كرسي خدميني كيوان ذا نشتغي غير الصوادن اتلو فياك خاطر لو كان حبسن ديريكت وتصاوض راك الغور كل هذا غربه زي بغيت ونشتاقي هذا قلت مورث من الجزائر بغا كان قيما فرق بين la paix sociale à n'importe quel prix au détriment de l'intérêt de la nation algérienne خاطر تفغض بضل ثا داتي لسمثا وزمير دار تصغر تروح وكي تسرى غير كني وخدم دار هادشي واش تكبري
بعد خدمة الشتاء واش تقوبريد طبقا في لك القانون ما إلا كريت تقطع ما خطي دونك الرانتنيد مهني دران يضرا وين يضران ومن بعد شو تعبير السنغال انا كنقارن سوا ديزو خذ مني لونكيت روح ناخذ مني لونكيت والكليه ومن بعد في ناس كواس اشي 100 كواس القانون يناد 5 سنين خاطر لان وقاد يديبول 5 سنين مساكيتو الساعه داينره ايوا كاشي ما تفكر سكواس ما لا تفكر سكواس ايو فانا دوغار ذا الفير ميم وقاد ني ناس نسمح هذا سنترمو سكواس دا نشتاقو نظريه اسكواس كان يتنعقب النوثني عقب نتنا سكواس الشيمي خاطر لي بارون ديلاف زمرا غادي يعني كي ناس تقسايا اشو ان بارون ديلاف يبغون ميس دياوي الباك دو سيت فاسون شو يخدم ميس الجامعه ديال لونيفرسيتي ما يبود الباك سون اوكين فالور كيل فا اتر سون كورسوس يونيفرسيتير ما يبود الباك نتساو رساله القيمه الباك دونك يوفان خرس ياوذ ولا ذرو ثالوث ثمثاقي ما كنسلك كتمسلي دوكا في تمثال يشبن ثيقي يا دراساكي الباك مازال يسعى زال دي ثمورث مازال يسعى زال دي ثمورث باش ادري لي يسعى زال دي ثمورث ويتقى نكومباري يتقى ان رئيس المدن en compétition ne serait-ce que sur l'environnement régional international اتشجع هذه يخدم ان كونكور اكو لي تونيزيان اكو لي ماروكان اكو وياض ومن بعد ذولي غاني ذايلا اسكو ساكي من ولا من شكايثن دون لي ماتيرنيس واش نخدم زيك الاولمبياد دي ماتيماتيك وكل الانتيليجنسيا راش ناضي نقول ثنا كومباراتيفمون اي كونتريرمون aux années 70 كويس المذننا هني تيدي تساوين غير ذي تقاشوش ديال الاولمبياد دو ماتيماتيك اسكو ثورا يغالر دفير ماشي ذا الباك النيزي كي قلان تورا ذا الصح تيلين كرا هيدي تساوينا افيك مونسيون هكا تسافلاوند مي سي با لاربر كي فا كاشي لا فوري la majorité de nos élèves ne maîtrisent ni les mathématiques, ni correctement les langues, ni les autres matières. Au fur et à mesure, Smi Mazal Ben Bouzid, le sujet de la 6e de 1968 en français. Qui était le proviseur Nino, ذي الوقت الناس عدينا الباك اون فرونسي فقد لو سوجي دو فرونسي مو قرا انا غالا فين تصرف كاع معالي الوزير كومباري هذاك شوف ياك لو سوجي دو 6e دو فرونسي دو 68 il était beaucoup plus supérieur encore en valeur et pédagogique que le sujet de français du bac de balak 2011 à 2010 donc شارع دنيني ذاكي نو على رفيق ولا الفير ماشي شويت وماشي كان ميثو هذا الفير ديال القرايه دونك حسوا كي دوك تمثالين نظام تسوغ هذا الفير خاطر نتاثي دلسس نتاث كي ديتيرمين فريمون لا سونتي دو لا ناسيون قرناك l'école il peut propulser une nation vers le développement vers le progrès اكن يزمر يوث dans l'abîme et dans la détresse dans le noir. هاد المسألة في تمثالت نظام دعم ما تبغيض تمثالت التعديات من شوالي لا غادي السنويين تيكوالو لا ليك غربازني المسن اماكن تورينا الماذن وتقدرنا راه يسلمنا مزيك سيار داكي نقرضي غمسه ديال مورثن الماذ يتعدى غف تسلمات في الناس غفو سلمات الناس اماكن وغال متساكوذنا راك سكوسنا كي نقول تساكوذنا راه خاطر سبان جانو تساكوذنا راه ذاك كدني خاطر يوفان هذه غار جيت هذه غار هذه خدمه كريسي هو ستادير لا بي سوسيال انا بورت كيل بري و في خلال سنتي مقارنين يضرون ضروط خاصه دي لا بيريود دي زيكزام الوغ دي لا بيريود دي زيكزام مسكيتي شيخ يتسيرفايي هذه اللي ربي يتسد سي دي زاغريسيون سوا داخل سوا دي برا اي اوسو او فيو دو تو الموند شحال يونس كواس اسكواس كي يندان اسكواس كي يندان في سعيده اي وثي جارا هذه كوبي سلماد وري جارا قرورني يساعدي الباك هذه كوبي اذا عيني عندها الباك 11 يوم بعد يمو قال يجي فاتي ديال القهوه يكثي ثامي تيصب على لوبيتال وكي ذاني الى راتي سون باك ومن بعد مالغري سكيلا فاس في كنا مكان اذا يوغا يعني اذا نظن دونك هي لاسيتود هي ان ليسي علي هي ان ديبونداد يمكنني غيتيق ثورا يسد الوقت كوي دوغاي لا ديسيبلين et surtout la discipline dans les écoles algériennes, dans tous les lycées, pour assurer
un bon enseignement, pour aller de l'avant, pour prodiguer un enseignement de qualité. Mais comparé la sécurité et la discipline dans nos écoles les années 60 et 70, la discipline, la qualité de l'enseignement, et pour les résultats, il est donc, je suis qui un policier, c'est un effet dissuasif devant le lycée, mais ça reste insuffisant. Il s'agit de prendre en charge ce phénomène de la violence scolaire, et les autorités vont s'impliquer, la télévision algérienne doit s'impliquer, les médias, que ce soit lourd, que ce soit audiovisuel, que ce soit la télé, la radio, ils vont s'impliquer pour sensibiliser que la violence est donc il faut mettre un terme à la violence scolaire, stabiliser. Ainsi dit aussi la surcharge des classes et l'influx. élèves automatiquement, surtout si son niveau n'est pas requis pour باش هذه يتبع الا كنا شي قد يقرا الشيخ وزمر تفضل automatiquement il va perturber les autres. نشتغل رجال que la réforme il faut voir comment mettre des tests qui نلقي من كان وقال يزمر ظهرا يدرا هذا الفدلاقينا مخر لا ريفورم ما إلا كرا إلا قد تنقصن شوية عن تولي ذاكي فرنسا كنت ولا ذات مسلاين وساقي غاد تنقصن يواس تخدمنين النظام ما ذا الدال يدور زغار ما مازال لي زانترنا ذي ثمورث نقصن كسواسنا كي نقولها ما غين المذنو كان ذيك غرباز نسن إلا قاس نفكن تساويلات والسيوض ما انت كي كان تمثال خاصها تسهلي فيك زمرنا تبدل تشيط تسواح ثقادي لك ثرو غرباز لا, d'ailleurs, les assises qu'ils allaient faire pour l'évaluation de la réforme scolaire. خطر تلا يتمثال تمام ذاكي دي فرنسا تسنى هضرن فلاس سي لو ريتم سكولير زريض ما تصوض فوليوم هورار كدينا باغ اكزومبل 36 heures mais il a réparti 36 heures d'habitude sur 5 jours. Donc, il y a à peu près 7 heures. Mais il a réparti tout sur 4 jours. Mais c'est une véritable catastrophe. Donc, on est en train de bourrer les enfants. D'ailleurs, ils sont en train de revoir le rythme scolaire. Même des Françaises, donc, c'est une incapacité de répartir un volume horaire sur le nombre de jours réduit. C'est-à-dire que le temps il va souffler. Le temps il va assimiler. Le temps il va faire ses exercices. C'est-à-dire qu'on est en train de le bourrer un petit on a besoin d'une tête bien faite, mais d'une tête bien remplie. Bien remplie, une tête bien faite. Je يخص غورنا هذا كان ثلاثة c'est-à-dire après avoir نوغال دامين 4 jours et demi au lieu de les semaines normales donc il y avait une pression خدمت بلا ما سنقسم le volume horaire ما إلا تريبارتي ما إلا يتلقى قرود كان هذا يخدم 6 سوالا دكواس 6 سوالا دكواس ما تفكير راس كان 4 jours donc 6 fois 4 24 heures 24 et la moitié donc il يخدم كان 26 heures par semaine وزمير دار تجي 36 ني تخدموا تريبارتي sur un certain nombre élevé تريبارتي sur 4 jours et demi donc داكي يتلقى اذوالين شو مقارن اذوالين le volume horaire revoir le volume horaire ما ثوالين ذاني revoir le volume horaire donc il faut revoir le programme ما كاين le programme qui تلقى يكفو la fin de l'année alors que le programme ني تلقى un certain nombre d'heures. Donc, si on réduit le volume horaire sans réduire le programme ne sera pas terminé. Évaluer les objectifs pédagogiques à court terme, à long terme. J'ai envie d'atteindre un niveau pédagogique, un objectif pédagogique bien déterminé. Mais pourquoi m'entêter d'arriver à cet objectif pédagogique en une année? J'ai le temps pour cet élève, je vais arriver en 2 ans. Et je suis mis en une année, en 2 ans. Donc, on va allégir un peu la contrainte pédagogique sur l'enfant. أنا كنخدم لو سبور كنخدم لا ميوزيك هذاك ديال ليكول بريمير بمعنى إذا من لا أنا كادنا هذا زوارة
اشي مو تركريتي راه سبيسياليست اون سبور، اشي مو تركريتي راه سبيسياليست اون ميوزيك، اشي ميد الشيخ ني صغران تربيه اسلاميه العربيه واللغه الفرنسيه، اشي ميد نتا يخدم لا ميوزيك، اشي ميد نتا ذاكيا كيني نبغى ان الحوم ثيكليت سكور ثيكليت يزيد وسنزميرها. يونس خصي كان السينما يداوك ونا هذا الوقت عند بعض الناس كاع عندها ثبت تمثالت يغرفاز منين بحال شي بريفي لي زيكول بريفي المسلاد في السنين اللي ندي دغاس وساكي كان سنتورك تي وكنا قدشن تعاونني غرفاز ناكينا مازال ارتورات ميغارات السواع لي زيكول بريفي زمر غادي نيغ لو كانيت نجين خدمان سي ان ابور ابريسيابل خاص نكون نكثا في ليكول يونيكمون بوبليك شي مي ليكول بوبليك خاطر ليكول ورا تروحوا يقليد ويروحوا نولات مي يو كانيت نجين زمرنا خدمان سكوا سميت سوفو انا انو مقارن لي كاي دو شارج زمر غادي نيغ خرفنتن شي ميت خرفن خاطر لا لونغ دابرونتيساج حتمنا سن تعرف لا انا هضره كل كرا لي ديراكتور وساويني دي كرا خدم الكايد شارج وبعدين خدم لو انسان مهني طفال الانسبكتور مي وسن الجينيرا شي مهني الجينيرا خاطر ils sont en train de concurrencer l'école publique d'un côté et ils sont en train de faire en quelque sorte la mise à nu de l'école publique الشيمي خاطر لي زيكول بريفي شحال تاون دي لايكول دايور من الديبي دو لا ليغيس ولا غيوث ثينا هذه يزوزو ليكول بريفي ني غاس شحال الا وراش الكلاس ثنايك ليكول نورمال 15 مي لا ليكول يساعدين ليكزامان اونيكمون 12 voilà l'environnement d'apprentissage qui est vraiment mis à la disposition des élèves باش تظن ارسيس وينسن chose qui n'existe pas dans l'école publique. L'école publique qui n'est que elle patine, on fait semblant de prendre en charge, on ne prend rien en charge. Voilà les écoles privées. Et nous connaissons les syndicats شنقا. Et les conditions de l'école privée. Et نحتاج نمجر l'école publique. حتى l'école publique اللي ورا تروحوا ميسو زوالي ميسو قليل. اللي مولا لي سنديكا ذاين ستارفن يسوى نفقدش من مازال ثلاث تمليلي مغورني وبسكا يظل ثمانية تكون غلاف نتصرف سوينيد قيل لي هذه فرنسا سوينيد في الجوج انا كنذكر واحد في ثلاثه سوينيد في ثلاثه انا كنذكر ريونيون دوزان هذا كي ديجا سا بروف كو مقال كان الاهانه كاين قارن ستادير تمسخير 48 اور ميم با 48 اور ارواح النجمه سون بريباري سون ريان دي تو نتنجمع يدسن لما انا هني نجمان خاطر سويني المضبر نجي ديالنا سي افيك الشيف دو كابيني وسندي فكره ميم با القيمه السكرتير جينيرال باش هذا نجمع يدسن ورسندي فكره القيمه ونغلف نتصرف كاع كي تخدم ومزوروني باش هذا نجمع يدسن لو شيف دو كابيني اي لا ريونيون سي تيرميني اون كو دو بوسون خاطر نفهم باللي سي دي رونكونتر بيلاتيرال نخدم. Il a pris cet engagement devant le Premier ministre Sellel le 31. Il parlait du dialogue. On va faire, comme prévu, des rencontres bilatérales. Le ministère de l'Éducation syndicale, mais il y a خاطئ وريتفارس الوادي. 3 سنوات تسايا لا تريبارتيت. اشو نسلا؟ انا كتروح بدي قفافا. سيتادير اوبسيرفاتور. شي معنى اوبسيرفاتور؟ شي معنى اوبسيرفاتور كضيد لاغريمون ينو ثركوني ضينو لا كونستيتيسيون ثركوني شي معنى كان كادني غدا قفاف اوبسيرفاتور اشي مي ونزمير انا دنفك ثموسلينا نبيناس نسيد نفك ياسن نخدم ريونيون لو موا دو جوان ديسيدي فرج افيك الكونساي ناسيونال ايكونوميك اي سوسيال يسول لنا المضبر لي بابيس ان الذي لي زاتولي on a apporté notre humble contribution. Smith Haras Felassen, Sawina à la présidence, on a été reçu par Ben Salah. On a apporté notre humble contribution politique, économique, sociale et culturelle. On leur a démontré qu'on est capable. Mais pour la tripartite, il y a اسقسان قرا في السرتيث مثل ولا كنا مسلايد تقرضوا لهذا غرباس تكشميث السرتيث مازال خص تواقورني وكنا ديرين تفرانين ولا تزمر في المستوى بلا زبوت في لقاو قورنا كينقورا شويه كان علي بن فليس قرنا ثدي فد دا شو ضراين شتينا تفرانين كي تستون غف السرتيث بوساكيل تمورتنا الجزائر لا هي وقت تمثلت ما إلا إما ضبرن الجزائر فغان
l'intérêt de Asfenoun pour arriver à l'intérêt de la nation. Balak زمر غادي نفغ سي التونيل افريكان كي كوين لا ما الا غينا خدمن أتفنون ام كراقي من هني ام كارات كمل هني احصو كيد ثقوت السفوار سيني لان دونك سيني برداني لان ما الا وين لانتيري دو لا ناسيون لا سوفغارد دو لا ناسيون الجيريان أذفنون ام كان فغ ام كان نسوفغ الجزائر دون لو تونيل نوار كي كويك لا كويك تسرتيت وكلش ليكونومينا ما فنان تاردينا زمرا نفغ هذه فغ لها ثبات فتكلن ما الا خدمن تيخنا ناسين اكن القي من هني اكن الكمل هني حصو كيد وسان اديت الدون ذي بركانا ادغلبن وقاعد يعدن تنميرتينك مس حسن مريم تنميرتينك تسمشتي كاين شتيني ذي برام زورون ومالو السنابست تنميرتي تروح دار فرنسا غير اليونسكو يمكن نسمشتي اليونسكو تمسلايم غفو حريشاكي نتصرف كاع تنميرتي يكون ديال قيمنا يدنا قيمه